السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله المشاهدين ديالنا ديما تكونوا مزيانين. نهار جديد، فيديو جديد. نبداو الفيديو ديالنا باش ما ننساش نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى الحبيب يا رب العالمين. البنات، كما شفتوني في الخدمة راني كنقفض، راكم شفتوني كنقفض ياك. انا دخلت دابا الخدمه، جمعت البيوته، ما كنبغيش نصور لكم كلشي، صور غير الكوزينة صافي. اختي، هادشي اللي كاين. اش قالت مولاتها؟ حكمات على الظروف ياك، حكمات عليا الظروف. نبين لكم غير الكوزينة بركه. كما شفتوا، دخلت الصباح، جمعت البيوته ودوزت واحد التشطيبه ودخلت اختكم المراة في الباديه، دخلت الكوزينه. ايوا رانا نسير نخوي في الماء حيت الماء فابور، سير نخوي في الماء. كيعجبني نغسل الماعن انا الصراحه، عزيز عليا بحال هكا نغسل الماعنات ونحطهم يتسقطروا. ايوا هادشي اللي كاين، ندخل نحيد دوك الماعنات، ندوز نطيب الغدا، وهانتوما معانا خواتاتي. هنا البنات عندنا الطاجين بالخضره بلا لحم، بغاو الطاجين بالخضره بلا لحم، ولكن الخضرة كاملة نديرها فيه. درت البنات البصله كتشلط مع شوية ديال العطريه، راكم عارفين، شوية تحمر، شوية البزار، شوية تحميره، شوية البزار، سكينجبير، الخرقوم، الملح والزيت العود، راكم عارفين. راني كنشحر فيه. ملي تشحر البنات درت الخضرة كاملة درتها هنايا. هنا البنات كاين اللفت، خيزو، courgette، سلاوي، بطاطا الحلوه، شوية شويه، وحده وحده، بطاطا العادية والزيتون حامض نصيره البنات، ومطيشه عندنا تاهي درتها الفوق. وهذا ما كان، كيجي زوين هكا بلا خضرة تا هو كيجي زوين. هادي البنات راه فلفله مرقده، فلفله حارة هذيك، شراوها هما، شراوها مع الزيتون في البواطه، حارة بزاف، لا لا حاره، ولكن كتبنن الطاجين، كتجي في الطاجين زوين الحار. ايوا هذا ما كان اخوتي. هنا البنات عندي داك ال côtelette، هذا ماشي ال côtelette، بغاو غير بوحدو، انا غادي نطيبو، غادي نشاركو مع خواتاتي. هنا تقريبا شي كيلو ديال ال côtelette، بغاو الطاجين بالخضره بوحدو، الخضرة مخلطه وال côtelette بوحدو. وهذا ما كان اخواتاتي، الله يخطيكم علينا للمشاهدين ديالنا. شوفوا الروينه، شوفوا الروينه، شوفوا. هنا البنات غادي ندوز نصاوب معكم شوية ديال الدنجال، قطعته مدور ودرت ليه شوية الزيت كما شفتوا مليحه، وغنديرو في اللاطه وندخلو الفران يتشوى. غادي ندير بحال زعلوك ولكن ماشي زعلوك، كيجي هذا كيجي احسن من الزعلوك هذا البنات، كيجي زوين بزاف، جربوا راه كيجي زوين الطريقة بنت، mais غاير شوية. انا عندي جوج مطيشات البنات محكوكين وثلاثة دروس ديال الثومه، الثومه غادي نحكها، حكيت مطيشه بالحكاكه بالجهة الغليظة، وغادي ندوز نحك هذيك الثومه، وغادي ندير لها العطريه ديالها، وغادي نديرها طيب، نديرها تشحر شي شويه، وغادي ندير فوق منها الدنجال. هنا عندي البنات راه تشوى الدنجال، نقص شوية حواسين الله يرضي عليك، سير نقص. البنات كاني مع ولدي من بعد ما تشوف الدنجال كيضحكني، سير الله يرضي عليك سير. من بعد ما تشوي البنات الدنجال درتو فوق ديك la sauce، ما نحركو ما نبغجو ما حتى شي حاجه، غيبقى بحال هكاك هي 3 دقائق وغادي نطفي عليه، يشرب غير ديك الثومه وديك العطريه وديك la sauce، يشرب غير ديك النسمه ديالهم صافي، وغادي نطفي عليه ونغطيه. غادي يزيد يشرب ديك العطريه البنات وديك la sauce في داك الصهد تما فين كيتخدم. فاش غادي نغطيه تما غادي يتخدم وغيجي معلك وغيجي زوين. انا كتعجبني الطريقة مشوي كيجي مزيان. هنا البنات شاركت معكم هاد ال côtelette هو هذا. درت فيه شوية ديال الزبدة ال côtelette البنات، درت فيه شوية ديال الزبدة ال côtelette، الزبدة معلقه كبيرة قطعتها بالموس ودرتها، وشوية الملح، صافي هادشي اللي كاين. وغادي نقص عليه البوطه ونغطيه. ونخليه كيجي بحال اللي مشوي بالفلفاخر. راني نسيت ما صورتوش لكم في الاخر ملي طاب صافي ساليت، صافي لبست جلابيتي ومشيت، ما صورتوش معاكم. هذا ما كان اخواتي، كيجي مقرمل وكيجي زوين داك البوفتيك هكاك. Côtelette ماشي بوفتيك، côtelette البنات. هنا البنات من بعد ما طيبت صافي ساليت، جمعت الدار صافي، دوزت واحد الشطيبه. ايوا كنمسح في المواعن البنات، كل حاجة غادي نرجعها لبلاصتها. وهانتوما معنا لا يخطيكم علينا. وهذا ما كان، وكان هذا هو النهار ديالي في الخدمة، شاركته مع خواتاتي باش ما نغبرش عليكم في اليوتيوب. هو هادشي اللي كاين. ما تنساوناش اللي ما مشاركاش معنا في القناة تدخل دير لنا abonner باش الفيديو اللي لحت يطلع ليها. كاين ما يتعطى المراة في البادية، كاين ما يتعطى. وديروا لنا like البنات، لو شي commentaire زوين بحالكم، الله يسهل عليكم وعلينا وعلى جميع امه محمد. ايوا كان هذا هو النهار ديالي ديال اليوم، وكنتمنى عند الله ما نكونش ثقيلة على قلوبكم. تشوفوني وهذا ما كتشوفوني وتفرحوا، ماشي تشوفوني تقولوا لا على مراة ولا هذا ولا. ايوا هذه هي الخدمة ديالي، ولا لا يخطيكم علينا يا رب.